الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. الله وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستتر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الرحمن الله علم القرآن. في مقام صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. بارك الله في حياتك. والأرض وضعها للأنام. والأرض وضعها للأنام. فيها
ذات الأكمام والحب والعسف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم.